السلام اخوتي، انا يا البنت ديال داك الفيديو ديال حركي داك الطرف. المهم اخوتي، هاد النهار هذا جيت نوضح لكم كلش وبالتفصيل. المهم اخوتي، انا يا la vraie درت داك الفيديو ولكن راني ما سامعاش ال disque، والله ما سامعه. يعني كون كنت انا براسي عارفه داك ال disque راني ما غنديروش، فهمتوا؟ كوكو كاش هادشي سيوانه وكو. المهم انا كتقولوا لا والديها ما سايقينش الخبار، لا والديها لا والديها. انا ماما شافت الفيديو، ماشي ما شافتوش، ولكن عرفتي راه وصلت لواحد الحالة، يعني راه ماما سخفات. هكيتي هكيتي هلا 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 هلا، هكيتي هكيتي هلا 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 هلا. بزاف صافي ماما رفعت الدعوة، وصلنا لواحد المشاكل اللي بزاف، يعني ماما مرضات، انا ما بقيتش كنخرج، ما بقيتش كنمشي للمدرسة. اي على داك الفيديو une fois كنخرج على برا. اغنية كلام عيب هذه، لا تقولها لا تقولها. راك بقاو حركي داك الطرف، حركي داك الطرف، بقاو حركي داك الطرف، حركي داك الطرف. وهذا الفيديو هذا يعني راه درنا داروه هما اللي طلع لهم. انا راه ما دايه لا فلوس معاهم لا والو، راه انا راه ما دايه حتى من داك الشيء اخوتي، باش تعرفوا معايا، حيت كتبقاو تقولوا في الكومونتيرات لا هادي راه كانت سكرانه، لا هادي راه عطاوها الفلوس. انا راه ما دايه والو من داك. كوكو كاش هادشي سيوانه وكو. هكيتي هكيتي هلا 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 هلا، هكيتي هكيتي هلا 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 هلا. خوتي وداك اللقطة ديك انا اللي درت فيها راه اللي بقاو كيهضروا عليها الناس، انا راني درت غير قطعه، هما بقاو كيعاودوها ويعاودوها بالعاني، فهمتي؟ بقاو يديروها ويعاودوها ويعاودوها حتى صافي حتى انا راني جيت نهضر على حقي، كي هما كيهضروا على حقهم هما دراري ما عندهم فاش يضروا. انا اللي بنت جات فيا، والله جات فيا بزاف، وانا خوتي راني اضطريت بزاف وحق الله ما تصوروش، ما بقيت لا كنخرج لا والو، دخلت حتى الحمام ما بقيتش كنقد نخرج له، حيتاش هلا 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 هلا، هكيتي هكيتي هلا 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 هلا. فوق تخرج على برا حركي داك الطرف. دابا بالصغير بالكبير كيقولها، وحق الله يعني اضطريت ماما. انا خوتي اضطريت نفسانيا وحق الله، ودابا انا داير لي شي مشاكل في الدار ما تصوروش، وحق الله انا داير لي مشاكل بزاف. وماما ديكلارات بدوك الدراري ولا لا لا ديكلارات بهم، وانا ما بغيتش، يعني ما بغيتش شي دري يدخل مسبتين الحبس، هادشي انا اللي بغيت. المهم انا بغيت راك بقاو حركي داك الطرف، حركي داك الطرف، وما تبقاوش في دوك الكومونتيرات هادي ما عندها والي، هادي ما عندها تالي، ديروا لي شي حل وغادي ندير شي محتوى زوين غادي نبقى نهضر عليه، وهادي عمرها تعاود. وحق الله انا بغيت الناس ينقصوا من دوك الكومونتيرات، ما حاجة راه كتبقاو تكتبوا دوك الكومونتيرات، راه حتى انا عندي امي راه كتبقى تشوف دوك الكومونتيرات، يعني راه خصكم تحطوا راسكم في بلاصتي انا، ما تبقاوش تقولوا غير هادي. كمال بغيتو كمال كمال يا كمال، ما تخلينيش يا كمال، يلا صح. اي انسان كيغلط. انا ان شاء الله دابا من الفوق غادي نولي في واحد المحتوى زوين، وغادي نبقى ما نبقاش كاع انا ندير هاد الفيديوهات وهاد، بحكم انني من صغري باغية نتشهر، كنت باغا نكون بحال دوك المؤثرات، كنت باغا نتشهر بحال دوك اللي في انستغرام في تيك توك. جاو عندي هاد الدراري هادو عرضوا عليا هاد الفرصة هادي، قالوا لي بلا تشهري وداك الشيء، يعني وافقت، ولكن ما كنتش هذا كلام فحش يقولون هيك لحتى يصوروك ويشوهوك، ايه، وتلاح في القنوات. ما يجوز يا اخي، ما يجوز الكلام. وتصير شو؟ عارفه انا بالله هاد الفيديو هذا غادي يدير boom، عرفتي راه ما يمكنش، انا براسي بقيت مستغربه في راسي، انا ما كنتش عارفه هاد الشهرة هادي ترجع ليا هكا بالشوهه والفضيحة والكومونتيرات وهادي دايرة وهادي فاعله. المهم انا باغا هاد النهار هذا غادي ندير محتوى زوين وغادي ندير بزاف الحوايج زوينين. انا دابا باغا الدعم ديالكم. لا اغنية كلام عيب هذه، لا تقولها لا تقولها. هكيتي هكيتي. انا كنتسنى الدعم ديالكم في الكونتات ديالي رسميا، وغادي نحط لكم هنايا الكونتات ديالي. هكيتي هكيتي. من هاد النهار تشوفوا شي حاجة زوينة وفي المستوى ودوزوا عندي. كنتسنى الدعم ديالكم. وكاش هادشي سيوانه. هكيتي هكيتي، هلا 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 هلا، هكيتي هكيتي، هلا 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 هلا. لكم وشكرا على الناس اللي قدروني والناس اللي ما قالوش شي حاجة خايبه، وحطوا راسهم في بلاصتي، وشكرا بزاف والله.